شما امشي بطريق القاه مسدود، ومثل كل يوم ارد لاهلي مخذول، اضم بعيوني خاف تبين دموع كبير، وزحمه لو شافوني مذلول. هنا تحير تبقى تدور اعذار، لا سألوك تسكت ما ادري شو تقول، ما مهتم تبين كل شي ما بيك، وانت بداخلك انسان مكتول. تحاول تنعزل ما تلتقي هواي، تتعذر الناس تقلها مشغول ما عندك، وهاي الدنيا تحتاج والما عنده يحسب روحه مشلول. ترى اصعب شعور تعيش خسران، الاصعب منها من تعيش مذلول. متحطم واشوف احلامي تنهار، وانا ايش عندي بس كلمة هضيمة. اقنع نفسي اقول ان باكر تهون، ما تبقى على الحال احسبها غيمة، وصار سنين اقول ان باكر تهون، لا ميت ولا فك قلبي ضيمة. سقف عندي حبل بالبيت موجود، موت الله بعد فكرة قديمة. ये जिस्म है तो क्या, ये रूह लिबास है, ये दर्द है तो क्या, ये।